عاملين ايه؟ اخباركم؟ شو احوالكم وشو الدنيا؟ شو تسووا وشو تهووا؟ والله اليوم عايز اقول لكم ان الجو خطير خطير خطير، يعني مش خطير بالمعنى اللي هو يعني، ولكن عن اليوم بقى احنا ايه محضر لكم بقى حاجه حلوه قوي، ان احنا هنلف شواطئ مرسى مطروح كلها من اول ابتداء من كوبري رومل وحتى البوسيت، وهنرجع نظرة بسيطة بس إلى الطقس النهاردة سيء جدا. احنا كان في يومين حلوين الجو فيهم كان مشمس، ولكن اليوم الجو سيء يعني. غيوم بشكل كلي على أنحاء المحافظة كلها، أمطار بشكل مستمر ولكنها بطيئة برضو. هنبدأ بقى نعمل لكم حاجة حلوة أوي. يلا بينا بقى، زي ما قلنا لكم بقالنا كتير ما طلعناش، هنوريكم شواطئ مرسى مطروح كلها داخليه، من بدايه من كوبري رومل وحتى غرام ايه سوري البوسيت. ماشي يلا بينا. ده احنا طالعين كده كوبري رومل، يا ريت بس كل الناس اللي بتتابعنا ما تنساش تخش على القناه بتاعتنا على اليوتيوب وتعمل لنا اشتراك في القناه، هتلاقوا اللينك موجود في الديسكريبشن فوق. واي حد عنده اي حته في مرسى مطروح عايز نصورها له ونروح ونشوفها، يكتب لنا في كومنت او اي حاجه، وهنروح ونصورها بناء على طلبكم يعني. بورتو مطروح ان شاء الله. بكره انا رايح هصور لكم بورتو مطروح، هصور الكورنيش بتاع الأوبايد الجديد، وهي موجوده على الكورنيش الجديد، طريق الأوبايد والغرام وكيلوباترا. بس قبل ما بنخش على الكلام ده بنكسر شمال بتبقى بورتو جنبنا، هجيبها لكم بالتفصيل، احنا هنشوفها بكره ان شاء الله. ميلاد بيقول لي على فين؟ والله يا ميلاد انا قلت اخد جوله، بقالنا كتير النهارده ما لفيناش كورنيش البوسيت، قلنا نجيب جوله مميزه شويه، نجيبها من اول كوبري رومل لحد البوسيت ونرجع تاني. بس بكره ان شاء الله استاذه سوزان شادي هتروح امتى؟ طيب بكره ان شاء الله انا هروح طريق، هصور بكره الطريق بتاع كورنيش الأوبايد الجديد، وهي موجوده على كورنيش الأوبايد الجديد. هنقول لكم بقى احداثياتها وموقعها فين، وهتشوفوها بالتفصيل الممل يعني، لكن مش هنقدر نخش جواها ونصور يعني. عشان تتابعوا الفيديو خشوا على اللينك القناه على اليوتيوب واعمل سبسكرايب، حتى لو ما لحقتش البث المباشر انا وبعمله تقدر تشوفه لما ينزل على اليوتيوب، لان الفيسبوك مجرد ما بننزل البث كام بوست على كام شير بتحصل بينزل تحت، فبيبقى صعب انك تلاقيه. لكن على اليوتيوب بتخش بتلاقي الفيديوهات موجوده او يعني اخر حاجه نزلت يعني. الكورنيش على البحر المفتوح ينتهي فين؟ هو السؤال مش واضح قوي، ولكن هحاول افهمه بطريقتي. الشواطئ الداخليه لمرسى مطروح بتبدا من باب البحر لحد البوسيت او منطقه البوسيت اللي هناك يعني.
طيب ايه فيهم الشواطئ البحر المفتوح وايه الشواطئ اللي مش بحر مفتوح؟ بص، في كل منطقه فيها شواطئ داخليه وفي شواطئ خارجيه. الشواطئ اللي في البحر المفتوح اللي هو من بعد كوبري رومل وانت ايه طالع لقدام، من بعد كوبري رومل وانت طالع لقدام، وبالتحديد عندك من اول شاطئ الهنا اللي هو جنب حلقه السمك وانت مكمل لقدام لحد البوسيت. تمام، ده كله بحر مفتوح. عندك برضو شاطئ رومل، شاطئ رومل هنا موجود في مرسى مطروح، برضو بحر مفتوح. في جزئين، الجزء برضو لو دخلت على اليوتيوب هتلاقيني منزل فيديو خبايا شاطئ عالم الروم، سوري شاطئ رومل، خبايا شاطئ رومل، انهي مكان افضل مكان تقدر تقعد فيه في شاطئ رومل. في حته في شاطئ رومل اللي هي خليج، وفي حته في رومل اللي هي المميزه، هتلاقيها موجوده في الفيديو على اليوتيوب. هو منطقه البحيره مش موجوده غير في باب البحر بس، باب البحر بس هو اللي فيه جزء البحيره، بعد كده مفيش بحيرات تاني يعني. باب البحر بس هو اللي فيه بحيره. استاذه سودي بتقول نشكرك جدا على مجهودك، ربنا يخليك، واحنا موجودين في الخدمه هنا في مطروح. اي حد عايز حاجه من مطروح، احنا قاعدين في الشتاء ما وراناش حاجه. وعلى قبل ما يخش الصيف ان شاء الله هكون يبقى عندكم داتا حلوه قوي على القناه على اليوتيوب، تقدروا اي حد عايز اي معلومه عن مطروح هيخش يلاقي فيديو مخصص للمعلومه بتاعته. في طبعا فيديو قريب هنعمله عن منتجات سيوة والاعشاب والحاجات دي كلها، هنروح محل من المحلات الموثوق فيها ونقول لكم. وبرده موضوع زيت الزيتون بقى، عشان اكتر من واحد طلبوا مني، وزيت الزيتون البكر. انا زيت الزيتون دوت انا عايز اقول لكم اني انا هعمل له فيديو خاص بيه هو وحده بس. احنا يا جماعه بنشتري زيت الزيتون البكر اللي هو A1 من وزاره الزراعه، وزاره الزراعه، بس مش كتير ناس تعرف مكانها فين. انا هاخدكم بالعربيه بيوم ونروح لحد وزاره الزراعه وندخل جوه ونشتري زيت زيتون. عندهم زيت زيتون وزيت شعر والكلام ده كله، ودي حاجات خاصه بوزاره الزراعه. وطول عمر وزاره الزراعه معروف عليها ان هي مصدر ثقه، مفيش فيه غش نهائي يعني. استاذه منى غازي بتعمل مجهود والله يا بيش مذيع، مش حارمنا من حاجه جدا. اولا هو لقب بيش مذيع حلو، انا عجبني بصراحه، عامل زي مذيع ومش مهندس، اكمن انا يعني ايه مهندس للاسف يعني. ولكن شكرا على هذا اللقب يعني، وان شاء الله نكون عند يعني جديرين بهذا اللقب بيش مذيع. يعني مش البحيره، خد عندك بقى من هنا بقى. بص احنا عندنا كوبري رومل، كل ده بحيره ماشي، ركز معايا. عدي بتاع البيونتو، دي بنت سايقه عربيه، انا اسف ما اعرفش ان انت سيده، حقك عليا. من هنا بقى كل ده بحر مفتوح، اللي هو تقريبا من النخيل ب او الف، الله واعلم. كل ده بحر مفتوح، كل ده بحر مفتوح من بعد كوبري رومل على طول، كل ده بحر مفتوح اهو. كل ده بحر مفتوح. مش عارف اذا كانت كاميرا الموبايل تقدر تجيب. كل ده بحر مفتوح، بس اسماء الشواطئ دلوقتي اتشالت، بس ده النخيل الف وب ماشي، اللي هو بعد رومل على طول. وبعد كده بينتهي الشاطئ بقوات حرس الحدود اللي هي المينا البحريه، تمام. ويبدا يجينا كورنيش تاني جديد اللي هو من عند فتح الله امتدادا بالعوام والبوسيت كده. من هنا بقى يبدا الكورنيش يقف يخلص خلاص، مفيش بحر نزول. السور ده كله السور بتاع
حرس الحدود. تمام. كل دي المينا بتاعه القوات المسلحه، اللي هي المينا البحريه اللي احنا كنا بنطلع منها رحلات اليخوت بتاعتنا. مكان التجمع بتاعنا بيبقى جوه هنا يعني، ترسانه بحريه ومينا يخوت وكل الى خلافه يعني، وحرس حدود برضو نفس الكلام يعني. عايزين حته، ايوه الطريق ده الشارع ده اسمه شارع المينا القديم، ياخدنا يودينا على الكورنيش. انا عاوزه بس لما نيجي تاني ان شاء الله الاقي الاسعار ممكن كويسه، مش بالارقام اللي الصيف اللي فات يعني. المكان الوحيد الموثوق فيه زيت الزيتون وزاره الزراعه بس. انا بثق في وزاره الزراعه بس. طيب بالنسبه بقى لاسعار المصيف، ان كونك ان انت متابع لينا ومتابع كل الاخبار اللي احنا بننزلها، احنا بنقول لك على الاوقات اللي في السنه اللي تقدر تيجي فيها باقل الاسعار. دي حلقه السمك اللي قدامي دي اللي انتوا شايفينها دلوقتي، دي حلقه السمك اللي فيها الخيمه دي. تمام. ادي اسماك برضو، وادي ده شاطئ الهنا. احنا بنقول لك الاسعار في فيديوهات هتلاقوها على اليوتيوب. افضل وقت للمصيف اجي امتى هتلاقيه موجود، وبعجاله برضو. ده شاطئ الهنا، وده المكان الالسنه الجديده اللي بيعملوها دي الحجاره اللي بيحطوها ان شاء الله هتخلص السنه دي. عاملين 4 السنه بتكلفه 20 مليون جنيه تقريبا على ما سمعت يعني. ده كده شاطئ الهنا وشاطئ مطروح العام. اللي جاي بقى شاطئ مطروح العام اللي هو كان اسمه شاطئ مبارك سابقا، اللي هو ده، ودي البوابه بتاعته. تمام. افضل اوقات بقى للمصيف اللي هي اولا بعد امتحانات الثانويه العامه بيبقى الجو زحمه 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 زحمه. طيب في امتحانات في عيد الاضحى بيبقى موت الموت يعني، موت الموت. فرجاء بعد امتحانات الثانويه العامه على طول ما تجيش في العيد، ما تجيش. ممكن تيجي قبل العيد باسبوع، جميل جدا. قبل عيد الاضحى باسبوع ده البلد بتبقى فاضيه، الناس كلها بتبقى بتشحن نفسها تيجي على العيد. تمام. فقبل العيد باسبوع، الاسبوع اللي قبل العيد ده بتبقى البلد مش فاضيه، وبتلاقي اسعار جميله وفي قلب الصيف. وبرده تابع في انا متاكد انا منزل فيديو انا وعم صافي العوامي على اليوتيوب، وهنتكلم، احنا بنتكلم في الموضوع ده اكتر من مره في البث المباشر على ازاي احصل على مصيف باقل الاسعار. ده كده داخلين على الجزء بتاع فتح الله اللي هو الشراعات دي اللي هي بتاعت شكلهم زي القرش دول. معلش سامحني انا مش هقدر امشي بسرعه عشان انا بصور الطريق. ايوه ده كورنيش، ادي شاطئ دريم. خلاص اصحى. وادي ده بيبقى فيه كافيه تحت والكلام ده، منطقه مش نزولي، اللي هو ايس كريم وطبق الحلو. العيال طبعا بصوا مش عايز اقول لكم حاجه تشرح القلب. دي طبعا اتعملت كافيتيريا على البحر جميله جدا، مفيش فيها نزول. المنطقه اللي جايه دي كلها ما فيهاش فيها نزول، لان هي عباره عن استراحه المحافظ يعني، منطقه صخريه ما فيش فيها شاطئ مجهز. وبعدها ماكدونالدز الى حد ما، فندق عروس البحر، وكي اف سي على يمين على شمال، انا اسف. يا ريت كل اللي تابعنا على البث المباشر عشان توصل لك كل اخبارنا وكل حاجه عن مرسى مطروح، نخش على اللينك اللي موجود في الديسكريبشن فوق بتاع قناه اليوتيوب ونشترك على القناه. مسرح الشاطئ ده بيتعمل فيه حفلات خاصه بالمحافظه كل سنه، وان شاء الله بنتمنى ان شاطئ الغرام السنه دي يتعمل لنا فيه حفلات، لانه مجهز تماما للحفلات يعني. كل المكان ده على فكره ما فيش فيه نزول، من ورا كده، من عند فتح الله وانت طالع لقدام ما فيش فيه نزول خالص. محدش يقول لي نزول، ما فيش نزول. الناس اللي بتسكن هنا بارقام فلكيه ما فيش نزول بحر، دي كلها ما فيش نزول بحر. ودي برضو ما فيهاش فيها نزول، دي عباره عن صخور ولسان عملوه
بس كويس، بيجهز بشكل جيد جدا، ما تروح فيه اعمال تطوير جامده جدا الصيف الجاي، يبقى حاجه جامده جدا يعني. وادي فندق سان ماري، وده كده انا وصلت المربع العوام. انا على شمالي دلوقتي، انتم مش شايفينه، جامع العوام، وده الشاطئ بتاعه. برضو شكله ما فيهوش نزول. ده كورنيش البوسيت. كده بقى احنا دخلنا بقى على البوسيت وعزة وبتوع الجولاتي والناس دي كلها. ايوه، ده شاطئ الليدو اهو. في نزول الشاطئ ده، فيه نزول. شاطئ الليدو ده فيه نزول. شاطئ الليدو فيه نزول. وان شاء الله لينا فيديو تاني هعمله في شاطئ الغرام، وهنسال واحد من القائمين على المناوبات هناك، الحراسه او اي حد هلاقيه موجود هناك من الاداره، نساله على خطه الشاطئ في 2020 شكلها ازاي. كده ده مربع البوسيت خلص. مربع البوسيت خلص، ده اخر حاجه في البوسيت. وده الجنب اللي كان فيه بتاع كشري كله ده اتهد، وحاليا بيتم بناء في فندق محترم او اي حاجه خاصه بالقوات المسلحه. طب انا همشي يمين شويه تمام عشان اقرا الكومنتات. هما بيعملوا الألسنة دي ليه؟ فايدتها ايه؟ طيب الألسنة دي معمولة علشان تحد من الموجة، ويبقى قدامها شاطئ ناس تقدر تنزل تعوم فيه، بيبقى امان تام يعني، زي موضوع البحيرة يعني، بس يبقى في بحر مفتوح وراه على طول يعني، المية بتاعتها مش راكدة. تمام؟ ومنها منظر جمالي وحضاري، والمحافظة على الشاطئ من المد والجزر. المحافظة على الشاطئ من المد والجزر. الموجه ما تضربش في الشاطئ اللي بره. لما الموجه بتضرب في الشاطئ من بره بتبدا تاكل في التربه بتاعت الكورنيش، يبدا الكورنيش ممكن يحصل له انهيار. ده جامع العوام. تمام. فالألسنة دي الهدف منها كتير، منظر جمالي وحضاري للمحافظه، الحمايه على كورنيش، حمايه كورنيش مطروح من الانهيار. تمام. دي اشاره ودي الغزاله. تعالوا بقى نختم لكم الفيديو. طبعا ده حقيقي المطره بتمطر عندنا. احنا كان عندنا يومين امبارح كانوا جمال جدا جدا، امبارح واول امبارح كانوا يومين صيف. ساندي بتقول لك منور يا استاذ موندي، وانتي كمان منوره يا ساندي، وكل سنه وانت طيبه. كان عندنا امبارح واول امبارح كان يومين جمال جدا. كان يعني لو شفتوا الفيديوهات بتاعت امبارح موجوده برضو على اليوتيوب، هتلاقوا الجو كان مشمس بطريقه جميله جدا، وكان مهيأ انك تنزل بحر. هو تقريبا ربنا حس بينا في يومين الشتاء اللي فاتوا، وعوضنا باليومين بتوع امبارح واول، ولكن بيقولوا عندنا 72 ساعه صعبين جدا يعني. فربنا يلطف ويعديهم على خير ان شاء الله يعني. تمام. طيب تعالوا بقى ايه، نتكلم في عجاله عن الفتره الجايه. الفتره الجايه ان شاء الله عندنا فيديوهات عن بورتو مطروح زي ما الناس طلبت، او بالاخص هنجيب كورنيش الأوبايد الجديد اللي بيتعمل، وهنجيب كمان هنشوف احدى المحلات بتاعت الجماعه اللي هم بتوع الاعشاب والحاجات دي كلها، وهننزل نعمل معاه لقاء. وبالاضافه الى ذلك هنعمل بث خاص وفيديو خاص لزيت الزيتون من وزاره الزراعه، وهنعمل لهم مفاجاه كده ونخش. الجو هيتعدل امتى دي في علم الغيب، لكن هم بيقولوا 72 ساعه، يعني النهارده وبكره وبعده تقريبا الى حد ما يعني. مربع فتح الله ما تفهموش فيه ايه النهارده، على بص كده في ايه ده. مربع فتح الله النهارده تحس انه عيد، يا اما العيال خلصوا امتحانات وخارجين، ما تفهمش. عيد. مربع فتح الله فندق كليوباترا. يلا
عايزين نختم لكم الفيديو ونقول لكم كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله في 2020 هيكون صيف جميل جدا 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 بالتطويرات والتحديثات اللي بتتم في المحافظه. تيجوا تلاقوا مرسى مطروح جديده. كورنيش الأبيض وصل لفين؟ تابعيني بكره على القناه على اليوتيوب، هتلاقي اللينك في الديسكريبشن فوق وهتعرفي الكورنيش وصل لحد فين. هناخده من اوله لحد اخره ونلف ونرجع تاني ونجيب بورتو مطروح معانا في السكه. اوكي، انا بحب اتكلم على الواقع. بشكركم جدا لمتابعتكم لينا، وان شاء الله اي حد عنده اي حاجه عن محافظه مرسى مطروح، عايز يشوف اي حاجه خاصه محافظه مرسى مطروح، سؤال كل ما يخطر في بالك عن محافظه مرسى مطروح، احنا موجودين هنا في مرسى مطروح، عينك اللي موجوده في البلد ونظرتك ليها. اي معلومات اي حاجه عايزها عن مرسى مطروح هتلاقيها موجوده معانا. طبعا بقى على قناتنا فوق، هتلاقي اللينك في الديسكربشن فوق على اليوتيوب. كان معاكم موندي من مرسى مطروح، ومع السلامه.